Okay شباب، اليوم رجعنا بفيديو جديد، واليوم الحلقة الخامسة من سلسلة شو اسمه هذا الساحرة القاتلة. هاي المرة فهاي راح تكون سلسلة صغيرة، شو اسمه اكيد يعني راح تسألون ليش سحبت على السلسلة وهسه رجعت. هسه صار الي وهسه ارجع لها، فراح ارجع لها، وإذا يعني بين يوم ويوم انزل حلقة ما الها هاي السلسلة. شو اسمه واذا عجبتكم اكتبولنا، بس اذا يعني ما بي حيل اصور فيديو طويل اليوم اصور هاي السلسلة، يعني عادي تكون مرات بين يوم ويوم، مرات بين يوم يومين، قصدي عادي تكون يعني مرات يوم يوم انزل باكر انزل، عادي تكون مرات يوم انزل عقب باكر انزل، هيك يعني راح تكون متخربطة، بس ما تتعدى 3 ايام، لو بين يوم ويوم لو بين يوم ويوم، ايه ماكو فرق. قصدي لو كل يوم لو كل بين يوم ويوم، ايه هيك. ايش يعني خربطت؟ Okay، راح اجند كوما، هذا راح هيجي المضغطة، قصدي الصخرة، هيجي هيجي لو ضحك راح شو اسمه لو الساحر، هاي الساحر قوي، نسيت اني، خل احاول اقتله. لا يا الله، موتوا موتوا، مستحيل اقدر اقتله. خلينا نجند بعد. اكتبوا لنا اذا عجبتكم هاي السلسلة على مود نستمر بيها، مهم يعني حط لايكك اشتراكك، شرحت انا قايل لك انا مهددك بالسلاح، هو بس حط ضغط الزر، حرفيا 0.0.8% من المشتركين هم مشتركين، الباقين ابد مو مشتركين، يعني 99.0.2%، لا قصدي تسعة وتسعين فاصلة، لا أقل من 100 ب0.0.2، يعني تدرون شنو يعني؟ يعني 1 من 10,000 هو المشترك، بس 1 من 10,000 مشترك، لا هو لا 8 من 10,000 مشتركين بس. قاعد تصعدون يا أخي، حط لايك اشتراك، يعني أنا مهددك بالسلاح. المهم أو أنا قايل لك حط لايك واشترك، يعني ايش راح تستفاد إذا ما اشتركت؟ إذا اشتركت راح تدعمني ونوصل 10,000 مشترك، همين تزيدوا مشاهداتكم على فيديوهات الشورت على مود وصل 10 مليون مشاهدة، وبفعل ميزة الربح، واشتري كوما أشياء كمبيوتر وهاي الشغلات، وأصور لكم ماينكرافت الجافا وماينكرافت البيدروك وحرب البيض ومدري شنو. أنا على مود أصوركم أحسن وأطور من مستواي باليوتيوب، أحتاج فلوس يعني أكيد. فلا تنسى لايكك واشتراكك وبس يعني، وهمين يعني على مود أبطل من المدرسة ومن المستقبلية. المهم يا هذول هجموا علينا، خلنا نهجم عليهم، هذول يستحون يهجمون علينا. قلت لهم يس جتي وطنية أخيرا، ف أدري فرحان ماما جتي وطنية. إيه نايم صفومة يعني، خل اخذ هذا الفارس هيك شكله فخم. لك حيوان حيوان ما حطيت لك اشتراك، يوم لك سويك شوربة متابعين تكون طيبة. قاعد اضرب الهواء ولك حيوان عوف اصدقائي. بدي احس بالغباء من هيك امثل. شو تجيب هذا؟ يا يلا كسر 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 يا كسر، الله يبلاك يا شيخ كسر. تخيل يبقى قطرة وما يتكسر أخيرا. وهاي نهاية الفيديو اليوم، أتمنى يعجبكم الفيديو. ففتح عندنا الساحر أكيد، مو ما أكذب عليكم يا جماعة، أنا مختمها قبل. فنطور هذا، نطور حجمه مرة واحدة. شوف موجود بالمشجر، مشجر. okay، راح اخوي صغير، راح ارتكب بيه جريمة. المهم اشتري هذا، هذا مفيد. هذول الزومبي وهذول بسرعة يموتون. ف yep، هذا كان فيديونا اليوم، والفيديو الجاي راح نسيطر على land pirates، مو مهم. وبس، اتمنى عجبكم الفيديو اليوم، مع السلامة.